السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم عاملين ايه؟ هعمل معاكم النهارده طريقة جلاش سهلة وسريعة ونتيجتها تحفة روعة جدا، هتعجبكم ان شاء الله. حاجة كده هتلاقيها كده مقرمشة كده وطعم الحشوة بتاعتها تحفة كده، هتعجبكم ان شاء الله. ايه رأيكم الجمال ده؟ قبل ما ادخل على الفيديو متنسوش اللايك على الفيديو والاشتراك في القناة لكل المشتركين الجداد وتفعيل الجرس ان شاء الله عشان يوصلكم كل جديد. يلا بينا على الفيديو. عندي هنا زي ما انتم شايفين دي حوالي ربع كيلو من الكنافة. دي مجمدة في الفريزر، طلعتها مسكتها فرفتها كده بايدي كده، فككتها كلها، او عايزة تعمليها في الكبة مفيهاش مشكلة، انا مسكتها بايدي ده يعني كأسرع يعني كده، ان احنا نمسكها نفرفتها بايدينا كده زي ما انتم شايفين. الكنافة دي هي دي الحشوة اللي انا هحشي بيها الجلاش بتاعي. تمام كده هقطعها كلها بحيث ما اخليش فيها اي حاجه سليمه، لازم اكسرها كلها اخليها كده مفتفته كلها. هنزل بقى بطاسه كده عندي على النار، هنزل فيها بمعلقتين كده سمنه زبده زي ما يعجبك. تمام كده هسيحهم كويس وهنزل عليهم بالكنافه بتاعتي. هبتدي بقى اقلب فيها كده، انا عايزاها اديها تحميره كده على النار، تبقى طعمها جد حلوه قوي كده من جوه الجلاش بتاعك، احسن ما تبقى نيه يعني. هقلبها بقى تقليبه كده وايدي فيها، طبعا لازم تفضلي تقلبي فيها وتبقى ايدك فيها لان دي ممكن تتحرق منك، فتاخدي بالك تبقى ايدك دايما على طول فيها، عماله تلفي فيها لحد ما تحمريها وتوصليها للدرجه اللي انت ايه، درجه التحمير اللي هي اللون الذهبي. تمام كده انا بس بهديها شويه كده، بحاول احمرها سنه كده، وبعد كده هديها كمان معلقه سكر. هنزل بمعلقه كده من السكر وابتدي برضو ايه ازود تحميرها بحيث برضو الكنافه بتاعتي تبقى يعني فيها تسكيره بسيطه يعني. انت عايزه تستغني عن قصه السكر، اصل انت هتحطي شربات مفيش مشكله، ممكن بس تخليها تقلبيها بالزبده بس وتحمريها. بس كمان هو السكر كمان بيساعد معاكي في التحمير بسرعه. تمام كده، ويعني معلقه واحده مش هتخسر يعني. عندي هنا بقى الجلاش بتاعي زي ما انتوا شايفين، انا خدت 3 وحدات كده، 3 ورقات، فردتهم كده على الصينيه، افرديها في اي حاجه وامسكيها حطي فيها حبه من الكنافه على حبه من المكسرات بتاعتك. انا حاطه مكسرات وجوز هند وحطيت الكنافه وبرمتها، بس مش اكتر من كده، دي اسهل طريقه اسرع طريقه، مش هتاخد منك وقت خالص، يعني دقايق اكون مخلصه صينيه الجلاش. تحطي طبق تاني كده، حطي حبه كنافه كويسين، حطي المكسرات بتاعتك عليهم، وحطي جوز الهند، اي بقى مكسرات عندك زي ما يعجبك انتي، وبرومي الجلاش بتاعك ماشي، ورصي بقى في الصاج بتاعك. حطي بقى انتي طبقتين 3، يعني انا حاطه هنا طبقتين بس، انتي عايزه تحطي 3 على حسب ورقه الجلاش، انا هنا عندي ورقه الجلاش سميكه شويه فانا خدت 2 بس، لكن لو ورقه الجلاش خفيفه هتستخدمي 3 ورقات. رصي بقى زي ما بقولك برضو كده كنافه، وبعدين المكسرات، بعدين جوز الهند وبرومي الجلاش بتاعك. احنا ما حطيناش لسه اي ماده دهنيه خالص، فاحنا هنبرم كده على طول. هنخلص بقى بنفس الرصه دي كده زي ما انتم شايفينها كده، رصيتها بنفس الرصه. تمام، وهقطعها. انا طبعا اصلا كنت مسكتها قطعتها، بس لقيت نفسي ان انا ما صورتش التقطيع، فطبعا عدت عليها تاني، قطعتها من جديد تاني اهو زي ما انتم شايفين. قطعي بقى الجلاش بتاعك، اصابع الجلاش بتاعتك زي ما انت عايزاها بقى، عايزاها كبيره عايزاها وسط زي ما يعجبك يعني. كده انا قطعتها كلها كده، قطعتها خلاص كلها. هبتدي بقى اسقي عندي هنا الزبده بتاعتي. انا عندي هنا نص كوبايه من الزبده على زيت، سمنه سمنه على زيت الاتنين، دفيتهم كده على النار وببتدي انزل بيهم كده ايه على الجلاش بتاعي. اسقي بقى الجلاش بتاعك كويس جدا، تلف عليه كله من اوله لاخره، لان هي دي كمان اللي هتظبط لك لون الجلاش بتاعك، هتديله القرمشه وهتظبط لونه. عايزه انت تحطي سمنه بس ما فيهاش مشكله، انا حاطه سمنه على زيت، انت عايزه تحطي سمنه حطي سمنه بس. قلبيها بقى كده بالزيت بتاعها بحيث يدخل كلها كده فيها.
هدخلها دلوقتي الفرن عندي على درجة حرارة 180. هتاخد حوالي نص ساعة كده، لا حوالي ربع ساعة، هو مبياخدش وقت، ربع ساعة كده في الفرن. هجهز الشربات بتاعي. عندي كوباية كده، كوباية كبيرة. الكوباية دي المج ده عندي كبير، حوالي معلقة، حوالي بتاع 250 حوالي 200 جرام تقريبا، 220 كده يعني. واحط معاه كوبايتين من المية، وهنزل عليهم برشة كده من ملح الليمون. انت عايزة تحطي نص ليمونة ما فيهاش مشكلة برضو. ادي الجلاش بتاعي بعد ما طلع اهو زي ما انتوا شايفين. والشربات بتاعك لازم يكون بارد. هتطلعي الجلاش سخن والشربات بارد. ابتدي اسقي بقى الجلاش بتاعك كويس جدا بالشربات. انت بقى عايزه سكره كتير زودي شربات، عايزه السكر قليل ما فيهاش مشكله. حاضر يا حبيبتي، حاضر حاضر جايه. ايوه يعني سقيه كويس جدا. وكده هنقدمه بقى. تسيبيه كده اما يهدى شويه كده وابتدي قدميه وبألف هنا وشفا ان شاء الله. طريقه سهله وبسيطه جدا، ما خدتش مني دقايق وعملتها، هتعجبكم. وطبعا في نهايه الفيديو اترككم في حفظ الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما تنسونيش في اللايك على الفيديو وتفعيل الجرس ان شاء الله، والاشتراك في القناه لكل المشتركين الجداد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله. هتيجي ولا لا؟ هتيجي ولا لا؟ هتيجي ولا لا؟ هتيجي ولا لا؟